اتحداك تجيني البسماية وراح تذوق اطيب شي بحياتك. يا اخي ليش ترجعوني؟ مو بسبب المشاكل اللي صارت لي قررت اعوف هاي السلسلة، بس يلا ما دام انتو حابينها يلا نرجع لها بقوة. والما يدري انا مسوي سلسلة كل يوم اشوف بيها متابع على مدار 100 فيديو، وندعم مواهبهم ونلعب تحديات انا وياهم، وحتى اخذ تعليقك لازم تكون مشترك بالقناة. وهذا هو الفيديو ال 34 ولا تدورون وراي. اخيرا وصلنا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. عيون هلا بيك. اول شيء من اللي دز لي، انت لو هو؟ هو اللي يدزك وراح اسولف لك شنو عنده. انا شيف اطبخ جميع الاكلات الغربيه. تعال شوف. دخلنا جوا والمنظر كان يبشر بالخير. يا ولد الشخص اللي ورا الكاميرا يدور تشريب كنتاكي، بداها بالقص وبدا يمطر بيه. خلينا نشوف البرجر من يدك طيبه لو هيك كلاوات. بعد ما جهز البرجر وضاف لها الحبشكلات والصلصه هسه يكبسها. هسه بلش لك بالريزو. اتقطع الريزو وصار فوق التمن، بس دقيقه شنو اطيب اكله يسويها؟ وهسه نبلش بالبيتزا. انا اطيب اكله اسويها هي البيتزا. بعد ما ضاف لها الصلصه والحبشكلات والدجاج، اخير شيء الزيتون. هسه اخر مرحله هي الشواء. وهسه الشاورما على الطريقه السوريه، بس والله شكلها يشهي. وبهالطريقة ينزل لك الاهلا وسهلا نورتونا. وهذا كان المنظر والترتيب، وصدق انتم ما قلتوا لي الطبخ تعلوم لو موهبه. البيتزا كانت طيبه، وصدق اطيب شيء يطبخها هي البيتزا. هاي تحير منين تبلش بيها؟ لا شوفوا لي هنا بس الشكل وحده يكفي. واذا منتظرين مني اصرح شيء فالترتيب هنا يفوز. وهسه طفي لي الكاميرا 5 دقائق ونجيكم. اللي يريد يذوق اكلكم وين يلقى العنوان؟ موقعنا بسماية مقابل شقق بسماية مجاور زنود الست برهومي. ريف الشام. وهسه من الشخص الجاي؟